السلام عليكم خاوتي، اليوم رجعت لكم ب une nouvelle vidéo. الفيديو تاع اليوم غادي نهضروا على القنوات الناقله، المباراة اللي غادي تجمع ما بين المنتخب الوطني الجزائري ضد خاوتنا التوانسه. مباراة وديه غادي تجمع ما بين الفريقين غدوه 3 26 مارس 2019. قبل ما نبداو نتكلموا عن المباراة خاوتي، نتمنى من كل واحد راه يشوف معنا في ذا الفيديو يابوني في la chaîne، يفعل الجرس، وما تنساش تعاونونا ب j'aime خاوتي. ونرجعوا لموضوعنا. كما قلنا في ذا الفيديو غادي نهضروا على القنوات الناقله. قلنا لكم في الفيديو تاع موعد وتوقيت المباراة، اللي مازال ما شافوش راه الفوق هنا الفوق تسيبو، اللي ما شافوش يروح يشوفوا. وكما قلنا غادي نهضروا على القنوات الناقله، mais بطيت عليكم شوية parce que كنت مريض. اليوم غادي نهضروا على القنوات الناقله للمباراه، هذه المباراة الودية. عندنا ثلاث قنوات ناقلة. القناة الأولى هي الوطنية، الوطنية سموها 2، الوطنية 2. غادي نخلي لكم التردد تاعها ثماك، يعني fréquence تاعها. كاينة في عرب سات وكاينة فانيك في النايل سات، غادي نعطيكم les fréquences. وكاين القناة الزوجة واللي هي Canal Algérie، Canal Algérie قاع تعرفوها الجزائريين، فاني غادي نخلي لكم ال fréquence تاعها ثما. والقناة الثالثة واللي هي الكاس وان، الكاس وان، هذه قناة فاني غادي تبث المباراة تاع المنتخب الوطني الجزائري وتونس. هذا هما قنوات ثلاثة اللي غادي يبثوا المباراة، مؤكدة 100%. غادي هاد الثلاثة هما اللي غادي يبثوا المباراة. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو خاوتي. ما تنساوش اذا عجبكم الفيديو تابونوا في la chaîne، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع جديد خاوتي، ودمتم في رعاية الله وحفظه.